بس انا هاخد انا هاخد. ايه ده بتعملي ايه؟ السلام عليكم يا باشا. هي الاسعار اللي موجوده دي بجد؟ طب معلش ممكن كيس انقي؟ ايه ده بتعملي ايه؟ خد بالك عشان ما تسرقك. عادي ايه يا عم؟ يا عم انا نفسي في العنب قوي وبقالي كتير قوي ما اكلتوش. معلش يا عم بس. ركز معايا بقى، انا اللي هديك فلوس مش هي. ماشي، انا اللي هديك فلوس مش هي. قاعدين عند خالتي وخالتي ظروف عندها فما تجيب لناش فاكهه خالص وانا نفسي في العنب. عايزه ايه دلوقتي؟ عايزه بس. كم كيلو؟ عايزه عنب يا عم. معلش انا مش عايزه كتير، انا عايزه واحده بس. يا باشا بعد اذنك. ثانيه بس. بعد اذنك، طب عدينا مشينا انا طيب. ثانية واحدة. يا باشا انا اللي هدفع مش هي اللي هتدفع. ثانيه واحده. بطلوش حتى بقى، بطلوا قرف بقى اللي انتوا بتعملوه ده، الجو ده.